Welcome. Welcome to the International Teleconference. Students from Hebron, Palestine, Tehran, Saudi Arabia, and Auburn, Maine. I'm Jim Chandler, and you can see the locations on our map. There's Maine, Palestine, and Saudi Arabia. Here's our students in their new greenhouse. They're in a chemistry class which is applying it to agriculture. هنا أيضا صور متعددة لتضاريس فلسطين منها الجبال. Today I'm going to talk about infectious diseases. العافية جميعا. وإحنا كتربية وتعليم وفي مديرية التربية والتعليم في الخليل سعدنا جدا بالمبادرات التي تقدم من أبنائنا الطلبة في خصوص البيئة والبحوث العلمية. We have lots of rainfall, about 3 inches, 7.5. On the 2nd of March 2012, من 8 ل 10 there are animals and plants that we try to remediate from this error. But before we are victims of medical mistakes, we must prevent it. This is the most important step. The definition of infectious diseases. They are diseases caused by geography, especially mountains. وهنا أيضا تتميز فلسطين بتعدد الأقاليم النباتية في فلسطين منها. Also, we have here in Palestine the different plant transmission of infections. We have 3 ways of transmission. First of all, they can be either passed on from a من أقليم البحر المتوسط, Mediterranean regions. Our summer is from June to September, and again fairly moderate temperatures because we're near the ocean and in the mountains. In the fall, leaves change color from October to November. قالت إذا عمره حدا فيكم مر عليه أي خطأ طبي مثلا أو لشخص بيعرفه. بالسعودية قالوا لها إنه نقل الدم عندهم كان في مشكلة مع إحدى الصبايا اللي كانت. جم في أمريكا قالها مثل ما حكت مس غادة استخدام الأدوية بشكل كبير وخلطها. إلكترونيك LCD. وهذه الصورة التقطتها أمس عند تساقط الأمطار. كانت تساقط الأمطار 18 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طالبات الثالث ثانوي في مدارس الجامعة الأهلية في الظهران في المملكة العربية السعودية. موضوعنا اليوم عن مادة الأكريلاميد. لقد لفت انتباهنا هذا الموضوع لأن الكثير منا يجهل هذه المادة، ونظرا إلى خطورة هذه المادة وما تسببه من أمراض خطيرة مثل السرطان، أحببنا أن ننقل لكم بعض المعلومات التوعوية عنها. حيث أن هذه المادة عندما قام العلماء بتحليل الطعام يوميا وتحليل الطعام الني المتمثل بالخضار والفواكه، وجدوا أن نسبة الأكريلاميد الموجودة في الطعام المسلوق والني منخفضة جدا، وتكاد أن تكون معدومة. وبالنسبة لتحليل الطعام عن طريق القلي أو الطحين تحت وجود حرارة عالية ينتج لنا الطعام يحتوي على مادة عالية جدا من الأكريلاميد. وهناك عوامل عديدة تؤثر على نسبة ومستويات الأكريلاميد في أجسامنا، ومنها درجة حرارة الطهي ومدة اللازمة لإنتاج الطعام على الجرثومة بإعطائها جرعات محددة من مادة الأكريلاميد عن طريق الحقن العضلي. وأيضا يؤدي التعرض المستمر إلى هذه المادة إلى حدوث انتكاسات في نهايات الأعصاب في الدماغ، وخاصة في الأجزاء المسؤولة عن الذاكرة ومهارات التعلم، وأيضا بالمنطقة التي تعرف بالمهاد والقشرة المخية، وأيضا تؤثر على وظائف الكبد وأنزيمات. تستطيع هذه المادة لدخول أجسامنا عن طريق الجسم المجروح، عن طريق الرئتين، وأخيرا عن طريق الجهاز الهضمي عند تناول أطعمة ملوثة بهذه المادة. تشير الدراسات الميدانية لظهور تأثيرات سمية لمادة الأكريلاميد على مستوى الجهاز العصبي، وبالتالي هذا يضاعف تعرض الجسم لسرطان البنكرياس، وهذا الأمر أصبح شبه مؤكد الحدوث. ونظرا لزيادة نسبة المدخنين في العالم، قام العلماء المختصون بأمراض السرطان في ألمانيا
بدراسة وتحليل السجائر ووجدوا أنها تحتوي على نسبة عالية جدا من مادة الأكريلاميد، ووجدوا أن نسبة مادة الأكريلاميد التي تدخل إلى أجسامنا جراء التدخين تفوق كل النسب التي تدخل إلى أجسامنا من الطعام الذي يحتوي على هذه المادة. What acrylamide is, it's a chemical compound that is known for being a lethal neurotoxin that can be found in cigarettes and some types of foods. So let's take a look at the structure right now. First of all, as you can see, there are two double bond compounds in the structure. And then we have a third functional group, the NH2. And as you can see, when you have these two functional groups together, you get an amide. And basically, when you have multiple amide groups together, you get a protein tissue. And that would mean that we have acrylamide in our bodies. So basically, when you combine an amino acid like asparagine with a reducing sugar like glucose or fructose, you get acrylamide. Of course, everything has pros and cons. So basically, on an industrial scale, you have acrylamide used in a polymer form. It's basically when you break one of these bonds. I would also like to mention that there are two substances that can reduce the effect of acrylamide. The first one is lemon oil that we made, a sample we made because it was really difficult to find it. And the second thing, we have ferula acetida that is also known as stinky gum because it smells really bad. And thank you very much. نقدم كل الشكر والتقدير من جامعة مدارس الجامعة الأهلية في المملكة العربية والسعودية إلى من قام وساهم في هذا المشروع، ونقدم الشكر الخاص لمشرفة العلوم عندنا الأستاذة زوزو البيومي، مشرفة النشاط الأستاذ رجل عبد الإله. نقدم شكر خاص عن مثل الأحياء التي زودتنا في المادة العلمية الأستاذة شيخة البيومي. شكرا لك في هذا المشروع، نشكركم شكرا جزيلا. هل لديكم أي أسئلة؟ Mr. Jim, do you have any questions? I was wondering, does the research show that the polyacrylamide have as much effect as the acrylamide? Basically, the polyacrylamide is used in manufacturing more than, it's not really put into any food, so it doesn't really enter our bodies, but I don't think it really does have any effect on the human body because it's used in good things like manufacturing contact lenses. Thank you. Did we answer your question? Yes, we have a question for you. خبير فيك تعيدي حكيتي لي لأنه ما سمعنا. أنا بس حكيت إنه عندنا أسئلة بس. تفضلي. هل هناك أي رد فعل من قبل حكومتكم بخصوص هذا الموضوع؟ مادة الأكريلاميد مادة جديدة اكتشاف في العالم، عشان هيك هاي المادة لسه جاري الأبحاث عنها، جاري الدراسات، فما في أي شيء في العالم لسه عملوه عشان يكافئوا هاي المادة إلا توعية لتقليل الطعام الذي يحتوي على هذه المادة. السؤال الثاني، هل حاولتم توعية المواطنين عندما علمتم بخطورة هذه المادة؟ نعم، ماذا كانت رد فعلهم؟ هل كانت إيجابية أم سلبية؟ هذا طلب نحن نطلبه منكم بأن تنشروا التوعية عندكم في البلد، وإن شاء الله سنسعى جاهدين إلى نشر هذه المادة في المدارس عندنا في المنطقة. وسنكون شاكرين في سؤال من شاب صغير فيكم، في مجال؟ في مجال طبعا، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إذا كانت هاي المادة بنسب قليلة، هل بيكون الإشي إيجابي؟ إحنا قلنا إن نسبة مادة الأكريلاميد الطبيعي تدخل إلى أجسامنا 20 مايكروغرام يومي. هاي النسبة ما بتأثر عليك
انه بشكل ضار، وقلنا كمان انه لها فوائد انها بتنتج لنا اشياء مبلوره بتستخدم في عده استخدامات، وهذا الشيء احنا ذكرناه في العرض. اوكي شكرا. عفوا. في كمان سؤال؟ دقيقة لما في سؤال ثاني عندكم؟ في كمان سؤال؟ تفضل. هلا هذا المرض هذه المادة لها علاقة بالسرطان؟ لا أعيد السؤال لو سمحت لأنه إحنا ما فهمنا شوي. تفضل. هلا هاي المادة لها علاقة بالسرطان؟ بمرض السرطان بيسأل. تركيز المادة هاي في دراسات إنه مرتبطة بمرض السرطان. إحنا كما أوضحنا إنه قامت تجارب أثبتت إنه هاي المادة بتسبب كثير من السرطانات، زي قلنا عند المدخنين بتسبب سرطانات بالجهاز التنفسي، قلنا كمان بتسبب سرطانات في البنكرياس وبتأثر بشكل كبير. أنا بشكركم كثير على الموضوع الحديث اللي كمان خليتونا إن نطلع عليه، لأنه موضوع فعلا جديد ومناسب، وما شاء الله عنكم وعلى عرضكم. شكرا. What recommendations would you make so people could reduce their exposure? Reduce fast food, because that's really common between most of the people. When people don't want to cook, that's the first thing they go to. And avoid smoking, because smoking is really harmful, and it has a bit of acrylamide, so that's really dangerous. And we should boil our foods. That's really important. Rather than frying, it's healthier. And that's it. Okay, thank you. Do you have any questions? Any other questions? والله ما شاء الله عليك. Thank you. الله يحفظكم. سلمونا على المس زوزو وشيخة وكل اللي عندكم من أساتذة، ما شاء الله عنكم. Thank you very much.